احكي لنا شو صار. ما كنا والله باركين نايمين الساعة حوالي 10، وني ما حس فوق سمعنا صوت، ما في صوت أصلا. طلعنا لهون لبرا، صحي عالم حدا ينقذنا، ونتالي العالم هي بدها منقذة. فتنا والله طلعنا اخواتي ولاد عمي 40 واحد راحوا، بيت جدي راحوا. هون نزل الصاروخ على بيتهم، فيه اجر وفي اشي دولة محضن يعني. هون في طلعت نانتي 4 شاف، خالتي طايرة لهلا ما لقوها، ما بنعرف. بس افهم ليش عم بضربنا؟ يعني حكم القوي على الضعيف، بس هيك كل حجر طار، مبنى كرتون عم بطير، ما مبنى حجر. طلعنا ولاد عمي شباب، واحد عم بصلي هيك ساجد عم بصلي، كان كلهم ما احلاهم، ريحة المسك طلعت منهم، ما بضحكوا. اذا تحكي، اذا تشوف بدها تحكي مع مين تصيح يا عباس محمود ولا ابن عمي ابنه مات، ولا في مرة حامل هذا شهرها جوزها مخبي لها مصاري لحتى تولد راحوا. ولا بدي احكي لك، في ولد عمره جمعة ابوه طق عليه، عم بنام هلا بالقبر، ابوه يحرس القبر، يحرس اخواته، يسلم عليهم، جنني. والاب مات فيه، قال ايش يحط على راسه؟ بدكن شحاطة صرامي، ما عاد نعرف ايش. امبارح انا زنزان طلعنا ما شفنا شي، ما شفنا. انا كنت متصوب اغمي علي، ابوي حساس كثير، ما قلت له انا ما قلت له في شي، انا قلت له ما صح نايف، قلت له ها ما فيني شي. رحنا هونيك والله على جماعة كويسين، طار البيت. اثناء الصاروخ رجع ضربنا. ولا وما هيك، اللي كان عم بنقذ صار بده مين ينقذه.